يا حبيبي، هذا المغتسل. اطلع قبل مقام السيد الشهيد. قبل هذا العلم، هذا العلم بامنا. يجيك شارعين، تاخذ يمنه، تاخذ يمنه، ما تاخذ يسرى، تاخذ يمنه. تطلع قبل، تطلع قبل مقام السيد الشهيد. من بصف المغتسل وتمشي تطلع قبل. النوب يجيك شارع على اليمنى ما تطلع بيه، قبل هذا السيد، تطلع كله قبل. قلنا هذا القطع مال السيد. تطلع من هنا. الشارع تطلع بيه طول ما يتهيأ، كله قبل من المغتسل، من المغتسل الحيدر وكله قبل ما يتهيأ. راح يجيك هذا المقام واللي هي القبة، مقام السيد، سيد مالك. من مقام سيد مالك اللي هذا هو سيد مالك، من مقام سيد مالك، هذا مقام السيد مالك. تحسب تبليغ، تبليغ هذا واحد، هذا اثنين، هذا ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، هذا السادس مقبرة الحاج المرحوم سلمان خنياب الكعبي. الطب بيها. تطلع لي قدام، تمشي مسافة شوية مقابيل هذا، هاي البناية البيضة مقابيلها، مقابيلها منين هاي قبة. مقابيلها تنزل مقابيل هاي القبة بالضبط. مقابيلها بالضبط يصير القبر. هاي القبة، هاي القبة مقابيلها بالضبط يصير القبر. هذا قبر دكتور رفيف الياسري الله يرحمه.